شعور لا يوصف، الحمد لله. بالنسبة لي هذا الفوز كان مستحق. التضحية ديالنا، التضحية اللي ضحينا حنا والعائلات ديالنا اللي مورانا، الشعب المغربي، سيدنا الرياضي الاول الله ينصرو الملك محمد السادس، كنهديو ليه هذا الانتصار والحمد لله. كنبغي نشكر الله على هذا الشيء اللي عطانا، هذا الفضل ديال سيدي ربي والحمد لله. بغيت نشكر عاوتاني بزاف ال coach السي طارق سكيتيوي. يعني اي لاعب هنا غسولتيه غتقول ليه باش وصلتوا، غيقول لك بال coach ديالنا، انسان خلوق ويستاهل. كيف ما كنقول ديما، زعما ماشي مجامله، انما قسما بالله الا من القلب، يستاهل كل خير هو هاد الوليدات هادو والحمد لله. كنبغي نشكر الجمهور ديالنا، كنبغي نشكر جميع من سهر على هاد كاس العرب. بالنسبة لي انا كانت واحد الدورة جميلة من جميع المقاييس. كنبغي نشكر اللاعبين على المجهود. كما شفتوا اننا كنلعبوا كل 3 ايام. راه كيكذب عليكم. اه كيكذب عليكم، والله الا شوف، كيكذب عليكم. كما كتعرف اننا لعبنا مقابله كل 3 الايام، صعيب شي شويه، mais الحمد لله ملي كيكون عندك des joueurs بحال هكذا ما عليك الا تقول لهم برافو عليكم ويستاهلوا والحمد لله. ومبروك للشعب المغربي هذا التتويج، شكرا.